السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم الإدريسي عبد العالي فور جيستيون أكاديمي. إن شاء الله نتمنى أنكم تستافدوا من هذا الفيديو هذا، ولا استفدتوا منه إن شاء الله حاولوا تبارطاجيوه باش الأصدقاء ديالكم حتى هما يستافدوا. خليكم مع الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ترحبوا بالإخوة والأخوات المتابعين لنا سواء على الموقع الإلكتروني forgestion.com أو على صفحة الفيسبوك forgestion أو على قناة اليوتيوب forgestion. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا البينو، الشرح ديال البينو. نبداو على بركة الله. البينو شنو هي بعدا؟ واحد الطابلو كيغرف لا سيتوياسيون دو باتريمون دو لونتربريز ا سيغتان اكزرسيس. يعني هنا البيلون واحد الطابلو اللي كيعطينا الحاله ديال الشركه فواحد ليكزرسيس كونطابل اللي هو عام. البيلون اقل مده خصها دار فيها هي عام. يعني كاين البيلون تيديرها من العام لعام، وهذه اللي مطالبه بها الدوله، انا خص نعطيو البيلون من عام لعام. وكاين البيلون تيديرها من 3 شهور 3 شهور ومن 6 شهور 6 شهور، يعني تريمستريال سيمستريال او بيان انويل. بالنسبه للشركات كيديروها تريمستريال و سيمستريال باش نعرفوا راسهم فين غاديين، واش غاديين في الربح ولا غاديين في الخساره، وشنو الحوايج اللي خصهم يموديفيو. يعني السيستيم ديالاش سيستيم دو جيستيون. لكن الدوله مطالبه تدير لها ديال العام، تعطى بيلون في الاخر ديال العام. طبعا البيلون تقول عام يعني من شهر 1 حتى شهر 12، لكن امتى تنديبوزيو حنا البيلون؟ اخر ديالي عندنا شهر 3، يعني قبل من 31/3، اخر نهار هو 31 شهر 3، يعني 31 مارس. علاش يعطيوك حتى 31 شهر 3؟ طبعا انت من شهر 1 حتى شهر 12، يعني اخر نهار في العام اللي هو 31/12 باقي تدير دي زوبيراسيون. ساليتي 31/12 يعني شهر 1 وشهر 2 وشهر 3 هو اللي غادي تحط فيه البيلون ديالك، يعني غادي تصاوب في البيلون ديالك. عطاك واحد 3 شهور يعني كديري باش تصاوب البيلون ديالك. كاين اللي غايقول لك 3 شهور راه بزاف، او انت بيلون بقى تصاوب فيها 3 شهور، عندك الحق. بالنسبه للشركه وحده راه ما غاديش بيلون فيها 3 شهور، لكن بالنسبه لي فيدوسيير وليكسبير كونطابل تيكونوا شادين المكاتب ديال المحاسبه، شادين بزاف ديال الشركات، عندهم 140 شركه 200 شركه، هذوك شحال خصو د الوقت؟ يعني حنا كل بيلون غيدير فيها يومين مثلا، حنا راه شحال خصو؟ ضرب يومين في 100 يعني خصو 3 شهور. لوجيكمون واحد 3 شهور من بعد يسالي لا دات ديال الخدمه ولا لا دات دي زوبيراسيون اللي يدخلوا في البيلون اللي هو انو من شهر 1 حتى شهر 12. مزيان. بيلون تكون مقسوم على دو بارتي اكتيف و بارتي باسيف، يعني جوج اقسام. القسم ديال لاكتيف اكتيف دو بيلون تسمى لي زومبلوا، اي ممتلكات الشركه. لي زومبلوا يعني اونسومبل دي بيان كو لونتربريز بوزيد، يعني مجموع ديال ممتلكات الشركه اللي تكون عند الشركه، يعني كلاس ديال لي كلاس ديال لاكتيف. ولي كلاس ديال لاكتيف شنو هما الاكتيف دي موبيليزاسيون، اكتيف سيركيلون يعني كلاس 2 و كلاس 3، و تريزوري اكتيف كلاس 5. في الجهه المقابله ديال البيلون اللي هو الجهه ديال الباسيف دو بيلون، الرسوخ و لوريجين، يعني المنبع ديال المصادر، يعني لوريجين دو فينونسمون دي بيان فيغوري على لاكتيف. يعني هاد لاكتيف اللي عندنا هنا، هاد لونسومبل دي بيان اللي كاينين هنا منين جاو من الباسيف. يعني الباسيف هو اللي تيصرف على لاكتيف. ها الرسوكس انا منين جبت الفلوس اللي حطيت في البنكه؟ جبتهم من كلاس 1 اللي هو الكابيتال. كيف كاين في الباسيف. السلعه اللي جبتها هنا كريدي من جبتها من الباسيف ساكينو كلاس 4. يعني باش نفهم ان الباسيف هو اللي تيصرف على لاكتيف. هنا كاين الممتلكات ديال الشركه، وهنا كاين منين تشراو دوك الممتلكات ديال الشركه، منين جاو يعني الرسوكس ولوريجين منين جاو، المنبع ديالهم منين جاو، هذوك الممتلكات اللي كاينين في لاكتيف. يعني عندنا لاكتيف والباسيف. لاكتيف هما لي زومبلوا، والاكتيف والباسيف هما لي ريسورس. نسمع امبلوا نعرفها هي لاكتيف، وسمع الريسورس نعرفها هي الباسيف. وكما قلنا لاكتيف هما الممتلكات
ديال الشركه لي بيان، يعني الممتلكات ديال الشركه، لي ماتيريال ترونسبور، الماتيريال كاملين، لي موبيليزاسيون كاملين، والفلوس اللي كاينين في البنكه، والفلوس اللي تنسالوهم لي كليون ديالنا، والسلعه اللي عندنا في لي ستوك. هادو كله ممتلكات ديال الشركه. الباسيف فيه الريسورس، الريسورس ديال الفلوس ديال الفينونسمون، يعني التمويلات اللي جاو للشركه باش شرينا داكشي اللي كاين في لاكتيف، زائد الكريديات اللي خدينا باش شرينا داكشي اللي كاين في لاكتيف، او السلعات اللي خدينا مع لي فورنيسور وحطيناهم في لي ستوك في لاكتيف. يعني الباسيف هو تيصرف على لاكتيف، لاكتيف الممتلكات، والباسيف اللي جاو الممتلكات. مزيان. بريزونطاسيون دو بيلون دابخي لو بلان كونطابل ماروكان. يعني غنبداو نشوفو دابا البيلون كيفاش تتحط. ها البيلون تيكون عندي اليمون اكتيف مونطون، اليمون باسيف مونطون. طبعا لاكتيف كلاس 2 اكتيف ايموبيليزي. هنا حطيت لك شي حوايج تيكونوا ديكونت تيكونوا في كلاس 2، مثلا تيغان كونستركسيون بنايه، تيغان قطعه ارض، ماتيريال دو ترونسبور، ماتيريال دو بيرو، يعني دو كلهم دي زيموبيليزاسيون. الماتيريال والكونستركسيون بنايات اللي شريناهم بنبقاو نخدموا بهم، غيبقاو عندنا اكثر من عام. تيجي لاكتيف سيركيل، يعني كلاس 2 وراها كلاس 3 اكتيف سيركيل، مثلا ستوك دو مارشانديز والكليون. هنا تيكونوا لي مونطون، حتى التيران شرينا واحد التيران ب 100000 درهم، نكتب هنا تيران وهنا نكتب 100000 درهم اون فاس معاه. ماتيريال دو ترونسبور شرينا واحد الطوموبيل فواتور شريناها مثلا ب 40000 درهم، ما نكتبش فواتور، كنكتب ماتيريال دو ترونسبور وندير هنا 40000 درهم. هنا ماتيريال دو بيرو شرينا مثلا واحد كليماتيزور، فهي ماشين لكن غتكون في البيرو، ماتيريال دو بيرو. غادي نكتب هنا المونطون باش شرينا 6000 درهم، مثلا نكتب هنا 6000 درهم. كلاس 2 عندنا واحد ستوك دو مارشانديز. كلاس 3 اكتيف سيركيل ستوك دو مارشانديز، نكتب المونطون ديالو هنا. كليون يعني كريونسي، انت تسمع كليون يعني واحد المدين كيما شرحت لكم. كليون يعني واحد كليان ديالي تمثالو الفلوس، مثلا كليون 10000 درهم، غنحط هنا كليون وغندير هنا 10000 درهم. تريزوري اكتيف قلنا لا بونك ولا كيس، الفلوس اللي عندنا في لا بونك، الفلوس اللي عندنا في لا كيس ولا لي شيك. نمشيو باسيف، اش يكون فيه اليمون باس مونطون تا هو. اول كلاس هو فينونسمون بيرمانون، كلاس 1 غيكون فيه كابيتال بيرسونيل، يعني الكابيتال هنا بيرسونيل او بيان سوسيال. الا كانت الشركه ديال واحد يعني اسوسي اونيك، يعني كاين الشريك الوحيد غيتسمى كابيتال سوسيال. الا كانوا مجموعه ديال الشركاء تتسمى كابيتال سوسيال. كان شريك واحد كابيتال بيرسونيل. نحط هنا المونطون، مثلا بدا الشركه بداها ب 300000 درهم، غندير كابيتال بيرسونيل الا كان بوحدو نكتب 300000 درهم. الا كانوا مع الشركاء نكتب كابيتال سوسيال وندير 300000 درهم. امبرانت او بري طابليسمون دو كريديت، تسلف الفلوس من البنكه. امبرانت كيما بقيتو عاقلين غتعطيكم دابا انا واحد النماذج ديال لي كونت اللي داخلين في الكلاس اللي ديجا شرحناهم. امبرانت هما السلفات اللي تيفوقوا التسديد ديالو بسنه، اذا غتكتب المونطون ديال السلف هنا. باسيف سيركيلون فورنيسور، يعني فورنيسور تشني ليا واحد الممول اللي باع ليا واحد السلعه وغنخلصو في قل من عام، مثلا باع ليا المارشونديز اللي كاين هنا في ستوك وغنخلصو في قل من عام. نكتب المونطون ديالها هنا، مثلا فورنيسور 6000 درهم غنجي هنا نكتب 6000 درهم، يعني كلاس 4. وغنجي من موراه تريزوري باسيف وغندير مثلا بونك سولد كريديتور هنا كلاس، يعني هنا الفلوس اللي تسالهم ليا البنكه اللي خلصات عليا شي فورنيسور كيما شرحنا سولد كريديتور بلان كونطابل. نحط المونطون هنا. مزيان. هذه هي ستركتور ديال البيلون ديالي. تيكون عندي كلاس 2 كلاس 3 كلاس 5 كلاس 1 كلاس 4 كلاس 5. مزيان. اكتيف تساوي باسيف، هذا هو اللوجيك المنطق ديال البيلون، ان خصهم يجيو عندك قد فاش نجمع هاد لي مونطون ديال لاكتيف. مثلا تجيني هنا مليون نجمع هنا عاوتاني تجيني مليون، يعني قال لك لاكتيف خصو يساوي باسيف، لاكتيف يكون تساوي باسيف. مزيان. بيلون انيسيال، البيلون تنبدا في الاول العام تسمى بيلون دو كرياسيون، يعني اول ما تنشا الشركه تبدا تدير واحد البيلون تسمى بيلون انيسيال، بيلون دو كرياسيون. كاين تيقول لها بيلون انيسيال، كاين تيقول لها بيلون دو كرياسيون. وفي الاخر العام تدوز عام ديال الخدمه تنصاوب بيلون فينال. بيلون فينال كاين تيقول لها بيلون دو كلوتور. اذا عندي دو بيلون نسمع بيلون انيسيال هي البيلون ديال الاول ديال العام، بيلون فينال هي البيلون ديال الاخر ديال العام. مزيان. هنا غنشرحوا الفرق بيناتهم. بيلون انيسيال يعني بيلون كرياسيون، اكتيف خاص يكون تساوي باسيف. طبعا حنا يلاه كي بدينا يلاه كدرنا الشركه باقي ما بعنا ما والو، حطينا البيلون ديالنا لوجيكمون غيجيني لاكتيف تساوي باسيف، باقي ما بعت ما درت حتى شي حاجه.
الا جاني لاكتيف ماشي قلت الباسيف، مثلا عطاوني تمرين اكزرسيس وقالوا لي هذه راه بينون انيسيال، قال لي اون كاد كرياسيون دو لونتربريز، يعني شراو ليا راه تكريات لونتربريز ديالك تكريات، وعطاوني لي زيليمون ودرت البينون ديالي، وانا عارف اللوجيك خصني يجيني لاكتيف كيساوي الباسيف، لكن ما جانيش لاكتيف كيساوي الباسيف. في هذه الحاله شنو غندير؟ غندير هذا الكالكول، لاكتيف موان باسيف، يعني المونطون توتال ديال لاكتيف ناقص المونطون توتال ديال الباسيف، الفرق يكون هو الكابيتال. طبعا هما غيكونوا ما عطاونيش الكابيتال في التمرين، عطاوني المعطيات، عطاوني لي كونت استفتهم كلاسيتهم في البينون، لكن ما عطاونيش الكابيتال. باش نحقق ليغاليتي الكابيتال شي يساوي ليا اكتيف ناقص الباسيف. قاعده هذه ديما تزيد البينون ماشي قد وبينون تكون هي بينون دو كرياسيون، يعني بينون انيسيال، عرف راه غتقلب على الكابيتال، والكابيتال تساوي لاكتيف ناقص الباسيف. هذا بالنسبه للبينون كرياسيون. بينون فينال، بينون كلوتور، يعني في الاخر العام بعت وشريت. طبعا انا من غنبيع ونشري لوجيكمون لاكتيف، من غنبيع ونشري لوجيكمون لاكتيف ماشي قد الباسيف. وانا خدمت بعت وشريت، السلعه بعتها ربحت فيها، السلعه اخرى خسرت فيها، لوجيكمون لاكتيف غيجي ماشي قد الباسيف. في هذه الحاله غندير نفس المساله، لاكتيف ناقص الباسيف باش نحقق ليغاليتي. غتعطيني هنا الريزلتا، ما يمكنش تعطيني كابيتال، حنا شفنا هنا عطات الكابيتال. علاش هادشي؟ والله كاين شأن الشركه، لكن دابا هنا بعنا وشرينا، خصنا النتيجه واش ربحنا ولا خسرنا. جاني لاكتيف ماشي قد الباسيف، وطبعا لوجيك بينون ديما بينون فينا نعرف راه لاكتيف ما غيجيش قد الباسيف. اذا شنو تندير؟ ديما القاعده اكتيف مون باسيف. بينون انيسيال اكتيف موان باسيف يساوي الكابيتال، بينون فينال اكتيف موان باسيف اش يساوي ليا الريزلتا. طبعا انا بعت وشريت وخدمت وكذا، في الاخر العام نقدر نربح نقدر نخسر. اذا الريزلتا تقدر تكون ربحت فيها تقدر تكون خسرت فيها. مزيان. اذا جاتني الريزلتا بلوس، خرجت الريزلتا موجبه، مثلا درت لاكتيف ناقص الباسيف، مثلا لاكتيف تساوي 4000 درهم والباسيف 3000 درهم، درت 4000 ناقص 3000 عطاتني 1000 موجبه. هنا غيتسمى بينيفيس، كاع ربح، يعني انا ربحت. الا كان العكس ريزلتا موان غيتسمى بيرت ديفيسيت، خسرت، يعني اما نكون ربحت ولا خسرت، اما يكون بينيفيس ولا بيرت. لاكتيف موان باسيف ايكال ريزلتا، ريزلتا جات موجبه يعني بوزيتيف تيتسمى ربح بينيفيس، ريزلتا جات سالبه نيجاتيف يعني خسرت بيرت. ديما الربح ولا الخساره، وهذه متى تكون في بينون فينا في الاخر العام. كتبت عام كامل تنبيع ونشري، في الاخر العام اما غادي نربح ولا غادي نخسر. باش نعرف الربح ديالي ولا الخساره تندير القاعده، تنجمع التوتال ديال لاكتيف اللي عندي، التوتال ديال لي مونطون ديال لاكتيف، ونقص منهم التوتال ديال المونطون ديال الباسيف، غتعطيني الريزلتا. هذيك الريزلتا الا كانت موجبه راه ربحت، كانت سالبه راه خسرت. موجبه راه بينيفيس، سالبه بيرت. كي غندير البيلون فينال ديالي، هنا فين غنشوفو بريزونطاسيون دو بيلون دابخي لو بلان كونطابل ماروكان بيلون فينال. دابا غنشوفو كيفاش تحط البيلون فينال، نفس البريزونطاسيون نفس البيلون، لكن لقيت التوتال ديال لاكتيف مثلا 4000 والتوتال ديال الباسيف 3000، وانا عارف خص تجي البيلون ليغاليتي قد لاكتيف قد الباسيف. الفرق شنو يكون؟ وهي بيلون فينال، غندير المونطون ديال لاكتيف موان المونطون ديال الباسيف، غتعطيني الريزلتا. الريزلتا ديما تكون تحت من الكابيتال. تجي نكتبها هنا، كانت الريزلتا سالبه غندير موان، مثلا خرجت لي ناقص 1000 غندير ناقص 1000 موان 1000، خرجت لي 1000 غندير غير 1000 بلا ما ندير بلوس، ولا بغيت ندير بلوس هي صحيحه. باش نحقق ليغاليتي هنا تولي عندي كانت عندي 4000 وهنا 3000، من غنزيد الفرق غتولي هنا 4000 4000 هنا 4000، الا نقص الفرق غتكون هنا 4000. حاجه واحده نقول لكم، ديما في بينون فينال ما تنديروش نحط التوتال هنا، تنحطو في الوسخ، حيت التوتال خصو يكون هنا، خصو يكون قدو التوتال ديال لاكتيف. ديما تنتبازا على التوتال ديال لاكتيف، فهموا معايا، ديما تنتبازا على التوتال ديال لاكتيف، تنقص ونزيد في الباسيف. مثلا هنا عندي 4000 درهم وهنا عندي 3000، خاصها هنا تولي 4000، حتى في لاكتيف الباسيف تولي 4000. عندي هنا 4000 درهم وفي الباسيف عندي 5000، خاصها تولي 4000. اذا ديما تتبازا على المونطون ديال لاكتيف، ديما خاص الباسيف يساوي لاكتيف، والفرق هو الريزلتا، اما موال غيتنقص ولا غادي يتزاد ان شاء الله. وغنشوفوا في واحد ليكزارسيس باذن الله، غندير واحد ليكزارسيس واحد لابليكاسيون صغيره وغنشرح فيها هذه المساله هذه. لحد الان
سالينا الدرس ديال البيلون ديالنا ان شاء الله. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. نتلاقاو مع لابليكاسيون اللي غادي نحاولوا نشرحوا فيها مزيان، اللي غيكون فيها بيلون انيسيال وبيلون فينال. ننتقلوا من بيلون انيسيال لبيلون فينال ونلقاو الفرق ديال بيلون انيسيال اللي غيكون هو الكابيتال، ونلقاو الفرق ديال بيلون فينال اللي غتكون هي الريزولتا. الربح هو بينيفيس والبيرت هو الخساره او تنقولوا ديفيسيت. مازال الفيديو ما كملش، استفدتي معنا ومازال غتقدر تزيد تستافد. كمل معنا هذا الفيديو ان شاء الله وتستافد معنا، وما تنساش كما قلنا لك انك تبارطاجي. كذلك الا كنتي باغي تستافد معنا من الدورات التكوينيه في الدار البيضاء او على الانترنت، يمكن لك تنخرط معنا عن طريق الضغط على الرابط هنا ويوصلك ان شاء الله ويوريك الطريقه ديال الانخراط. كما تعرفوا عندنا دي فورماسيون اون لين باغ انترنت ودي فورماسيون في الاكاديمي في الدار البيضاء. نتمنى انكم تستافدوا ونخليك تكمل الفيديو ديالك. السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غنشوفوا تتم الدرس البيلون، وغنشوفوا دي زابليكاسيون في البيلون بالكوريجي ديالهم باش نحاولوا نرسخوا المبادئ ديال البيلون في الاذهان ديالنا. نبداو على بركه الله. لابليكاسيون الاولى، la situation comptable d'une société au 1er janvier 2001 est la suivante. Matériel outillage 52 000 dirhams, mobilier et matériel de bureau 18 000 dirhams, marchandises, c'est-à-dire stock de marchandises 80 000 dirhams, clients 15 000 dirhams, banque solde débiteur 8 200 dirhams, caisse 12 000 dirhams, fournisseur 12 100 dirhams, CNSS 1100 dirhams et capital à déterminer. Capital ما عندناش غادي نقلبوا عليه. Question, présenter le bilan au 1er janvier 2001. إذا أول حاجة خصنا نلقى المونطون ديال الكابيتال. Solution. الكابيتال إيكال. كابيتال ما عنديش كيفاش نلقاو اكتيف موان باسيف، يعني توتال ديال لي مونطون دو لاكتيف لي زيليمون دو لاكتيف موان توتال ديال لي مونطون ديال لي زيليمون باسيف. مزيان. هنا لي زيليمون ديال لاكتيف اللي عندنا ماتيريال اوتياج كلاس 2 اكتيف immobilisé, mobilier et matériel de bureau classe 2 actif immobilisé, stock de marchandises classe 3 actif circulant, client classe 3 actif circulant, bon classe 5 trésorier actif, caisse bon classe 5 trésorier actif, fournisseur classe 4 يعني passif circulant, la CNSS classe 4 passif circulant, la CNSS caisse nationale de sécurité sociale صندوق الوطني للضمان الاجتماعي ولا تنخلصوه كل شهر. اذا كنتي تسنى الفلوس اذا تا واحد الدات علينا تنخلصوه في قل من عام، وكاع لي دات اللي تيكونوا قل من عام تيكونوا في كلاس 4 باسيف سيركيلون. اذا عندنا دو زيليمون ديال باسيف ولي زوطخ زيليمون كاين عندنا ديال لاكتيف. اذا كيفاش غيكون عندنا كالكول بهذا الشكل. كابيتال ايكال 185200 ملي جبناها 185200 ملي جبناها من التوتال ديال لي زيليمون ديال لاكتيف موان 13200 ملي جبناها 13200 من التوتال ديال لي زيليمون باسيف اللي هما فورنيسور و سي ان اس اس. هادي جوج 12100 زائد 1100 تعطي 13200 تساوي 172000. ملي جبنا 172000 هي 185200 موان 13200 ايكال 172000 172000. إذا ملي جبنا التوتال ديال لاكتيف موان التوتال ديال الباسيف عطاتنا كابيتال. إذا هو الكابيتال حنا لقيناه. دابا يمكن لنا نديرو البيلون ديالنا. فوالا البيلون غتكون على هذا الشكل هذا. اكتيف مونطون باسيف مونطون. اي يعني اكتيف ايموبيليزي يكون فيه ماتيريال اوتياج 52000 درهم، موبيلي ماتيريال دو بيرو 18000 درهم، يكون الاكتيف سيركيلون كلاس 3 مارشونديز يعني ستوك دو مارشونديز 80000 درهم، كليون 15000 درهم. هاد لي مونطون جبناهم من المعطيات اللي كاين عندنا في ليكزارسيس. تريزوري اكتيف عندنا بونك وكيس. بونك 8200 والكيس 12000. توتال اللي هو ديال لاكتيف 185200. مزيان. فينونسمون بيرمانون كلاس 1 فيه الكابيتال اللي هو لقيناها 172000. هادي هي اللي لقينا. كابيتال ما كانش عندنا لقينا درنا التوتال ديال لاكتيف موان التوتال ديال الباسيف عطانا 172000 حنا تنحطوها. ونجيو باسيف سيركيلون فيه فورنيسور اللي هو 12100 و سي اس اس اللي هي 1100. التوتال غيجينا قد من بعد غنجمع المجموع غتجينا في لاكتيف 185200 وفي باسيف 185200. مزيان. ندوزو ليكزامبل الثاني. Exercice. Le 1er janvier 2000, Mr. Alpha crée sa propre entreprise
et commence son commerce avec un capital de 200 000 dirhams. واحد السيد سميتو ألفا نشأ الشركة ديالو في 1/1/2000 وبدا خدام وجاب كابيتال ديال 200,000 درهم. Au cours de l'année 2000, il a réalisé un certain nombre d'opérations et se retrouve fin 2000 avec les situations suivantes. وفي عام 2000 اشتغل العام 2000 كامل، دار دي زوبيراسيون، يعني دار بعض العمليات، وفي الاخر ديال 2000 كانت النتيجه عنده هاد لي زاليمون هادو هما اللي كاينين عنده، يعني جاب 200,000 درهم وخدم، وفي الاخر ديال 2000 ولات عنده هاد لي زاليمون كاملين هما اللي كاينين عنده. مزيان. شنو عنده؟ espèces en caisse 15,000 dirhams، dépôt en banque 35,000 dirhams، fonds commercial 25,000 dirhams، dette envers les fournisseurs 47,000 dirhams، matériel outillage 40,000 dirhams، matériel de transport 30,000 dirhams، empreinte obligataire 100,000 dirhams، construction 120,000 dirhams، marchandises 45,000 dirhams، يعني stock de marchandises. من تشوفها مكتوبة بوحدها تعني stock de marchandises يعني stock de marchandises 45,000 dirhams، crayon sur client 37,000 dirhams. مزيان. هنا كاينين دي كونت اللي ما غنحطوش فيهم، مثلا ما غاديش نكتب ديت انفير لي فورنيسور، نو هذا كونت فورنيسور، تنكتب الكونت اللي عندي في بلون كونطابل. ديما انا في لا كونطابيلتي تبازا على لو كونت كيما مكتوب في بلون كونطابل. في بلون كونطابل مكتوبينش ديت انفير لي فورنيسور، مكتوبين فورنيسور، غادي نكتب فورنيسور. مكتوبينش كريون سور كليون، مكتوبه كليون، نكتب كليون. هنا تيبينوا لنا ان راه دو دي ديت ولا دو كريونس. متفقين معنا؟ اذا نستمروا نشوفوا question travail à faire. 1. Déterminer par la méthode de calcul les postes éléments suivants. Les postes d'éléments suivants. Actif immobilisé. هنا شنو قال لك؟ عطاني المجموع ديال كل بوست. Actif immobilisé شحال المجموع ديالو؟ Actif ساكن شحال المجموع ديالو؟ Trésorerie شحال المجموع ديالو؟ Ressources propres موارد الصافية شحال المجموع ديالهم؟ Ressources empruntées شحال تسلفوا شحال المجموع ديالهم؟ Financement permanent شحال المجموع ديالهم؟ وباسيف ساكن شحال المجموع ديالو؟ Deuxième question, établir le bilan de l'entreprise Alpha au 31/12/2000. هنا بين قوسين CGNC يعني selon code général de normalisation comptable، يعني غدير لنا البيلون اللي عندنا في كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل. تيكون داير لنا بحال هكا، يعني ماشي بيلون عادي، يعني كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل، ماشي بحال البيلون اللي كتبنا في الاول. انا حاول دابا نوع عليكم باش تقدروا تفهموا. الا قالوا لك على حساب كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل عندها واحد ستركتور بوحدها، البيلون عندها واحد لا فورم ديالها تتهبط بوحدها. الا قال لك بيلون عاديه غدير بحال البيلون شفنا في الاول، لاكتيف باسيف وشرح عادي. مزيان. اذا حنا غنشوفوا هنا لي زاليمون اللي عندنا. قال لك اكتيف ايموبيليزي. مزيان. اكتيف ايموبيليزي شنو كاين فيه؟ كاس كاينه في تريزوري، بونك كاينه في تريزوري، فون كوميرسيال كاين في اكتيف ايموبيليزي. اذا غنشد 25,000 وغنزيد علاش فورنيسور لا. ماتيريال اوتياج اكتيف ايموبيليزي، اذا 25 زائد 40,000. ماتيريال ترونسبور حتى هي 30,000 اكتيف ايموبيليزي. كونستركسيون حتى هي 120,000 اكتيف ايموبيليزي. اذا لاكتيف ايموبيليزي شنو فيه؟ فيه فون كوميرسيال، ماتيريال اوتياج، ماتيريال دو ترونسبور، كونستركسيون. مزيان. اكتيف سيركيلون شنو فيه؟ لاكتيف سيركيلون فيه المارشانديز، 45,000 وفيه الكليون 37,000. تريزوري شنو فيه؟ فيه لا كاس ولا بونك 15,000 زائد 35,000. ريسورس بروبر هو 200,000، الموارد الصافية اللي جاب هي 200,000، هي الكابيتال صافي، هو الفلوس اللي جاب صافي 200,000. ريسورس امبرانتي هما الموارد اللي تصرف اللي هما امبرانت اوبليغاتير 100,000. هنا كاين امبرانت اوبليغاتير ما يتغالطش لكم مع امبرانت auprès d'établissement de crédit. كاين عندنا دو كونت ديال لومبرانت في كلاس 1. غتلقى امبرانت اوبليغاتير وغتلقى من مورا امبرانت auprès d'établissement de crédit. امبرانت اوبليغاتير هو من تيعطينا جاي من لي زوبليغاسيون، السندات. من تكونوا في لابورس شي واحد تيشري من عندنا سند، ومن ديك السندات اللي تيشريهم من عندنا تنرجعوهم ليه واحد الوقت، يعني تيفيكسيهم، كيعطينا مثلا كل سند ب 100 درهم، من بعد تنجمعوا ليه المونطون ديالو، شرا مثلا 100 سند يعني 100,000 درهم، ومن تعطينا 100,000 درهم وتنفيكسو مع مثلا من هنا 3 سنين، من هنا العامين ياخذ الفلوس ديالو. اذا بالنسبه لديك الفلوس اللي عطاهم لنا حنا راه امبرانت سلفناهم عنده، امبرانت ديالاش امبرانت اوبليغاتير، يعني فلوس سلفناهم عنده. حنا حاطين السندات في لابورس، جا في البورصه شرا السندات من عندنا. السندات كيفاش المعنى ديالهم؟ تشري سند وتيعطوك عليه الارباح. حنا شركه حاطين السندات ديالنا، جا خدم عندنا 100 سند
كل سند 100 درهم. اذا 100 في 100 غتعطي 100,000 درهم. ديك 100,000 درهم اللي عطاها لينا عطاها لنا فلوس هو، ودرنا معاه كونطرا من بعد 3 سنين غنردوا ليه 100,000 درهم ديالو زائد الارباح عليها. اذا ديك 100,000 درهم بالنسبه لنا حنا شنو هو؟ راه اونبرانت، راه سلف تسلفناه، ولكن اونبرانت تابع علاش؟ اونبرانت اوبليغاتير جاي مناش من لوبليغاسيون. والاونبرانت الاخر اللي هو اونبرانت اوبري طابيسمون دو كريدي هي فاش نمشيو نتسلفو من عند شي بنكه الفلوس. مزيان باش مبقاش يتخلطوا لكم هاد الجوج هادو. دابا هنا empreinte ressources empruntées هي empreinte obligataire 100,000 درهم. financement permanent هو كلاس 4 شنو فيه؟ financement permanent فيه فورنيسور بوحدو اللي هو 47,000 درهم. باسيف سيركينون شرحنا الباسيف سيركينون فيه شنو هنا؟ financement permanent لا financement permanent هو المجموع، سمحوا لي financement permanent هو كلاس 1. شنو في كلاس 1؟ فيه هذا 200 اللي هي ressources propres زائد 100,000 ديال لومبرانت هي 300. والباسيف سيركينون هو الفورنيسور 47,000. مزيان. فوالا سوليسيون افيك كالكو اكسبليكاسيون. حنا شرحنا درنا ليكسبليكاسيون ديالنا. اكزرسيس ديتيرميني بار لا ميثود دو كالكول لي بوست ليمون سويفون. اكتيف ايموبيليزي جمعناهم ويعطونا 215,000 درهم. اكتيف سيركينون 82,000 درهم. تريزوري 50,000 درهم. ressources propres 200,000 درهم هي الكابيتال اللي جاب. ressources empruntées 100,000 درهم هو empreinte obligataire. financement permanent مجموع ديال هادو بجوج هي 300,000 درهم. باسيف سيركيلون هو الفورنيسور بوحدو اللي عندنا 47,000 درهم. حنا راه شفنا هادشي ليطاب بار ايطاب كيفاش لقيناها. دابا نشوفو البيلون. هادي هي البيلون selon code général de normalisation comptable. Code général de normalisation comptable. L'abréviation ديالو CGNC. هي code سي اللي هو ديال الكود، جي ديال جينيرال، ان نورماليزاسيون سي كونطابل. كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل. هذه هي البيلون ديالو. حاولت نحطها. كاين سميتو في لافاك بعض الاساتذه اللي تيبغي تيقول لك ولا بدا تحط لي البيلون على هذا الشكل هذا. شنو الفرق اللي تيكون فيها؟ كما تشوفوا لاكتيف مونطون باسيف مونطون. غير الفرق اللي كاين اننا تنحطو تالي بوست. كما تشوفوا هنا اكتيف ايموبيليزي هو كلاس 2 وديال ليموبيليزاسيون انكوربوريل، يعني داكشي اللي غيحط عندنا فون كوميرسيال كونستركسيون وهنا ماتيريال اوتياج باش نحط الكونت، يعني تيحط البوست والكونت الكبير، يعني البوست والروبريك. ايموبيليزاسيون انكوربوريل هو الروبريك وفون كوميرسيال هو البوست، يعني تيبقى غادي بلي كونت والبوست. كونستركسيون هنا انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج هي اللي دخل فيه الكونت الماتيريال اوتياج وماتيريال ترونسبور. وتنديرو التوتال تنحسبو التوتال ديال لاكتيف ايموبيليزي بوحدو. كذلك تمشيو للفينونسمون بيرمانون تنديرو كابيتال بروبر هو الكابيتال سوسيال. عندنا في الكابيتال بروبر تنحطو، يعني ديما تنحط البوست اللي داخل فيه الكونت، تنحط البوست تنحط الكونت. ديت دو فينونسمون البوست والكونت هو اونبرانت اوبليغاتير، يعني تيرغم عليك في هذا البيلون انك تحط ليه البوست اللي داخل فيه كل كونت، البوست وتحط الكونت. كابيتال بروبر كابيتال سوسيال ديت دو فينونسمون امبرانت اوبليغاتير. العكس ديال البيلون الاولانيه كانت ساهله، تجي تحدد الثمن الكونت وتدير التوتال ديال لاكتيف ايموبيليزي والتوتال ديال فينونسمون بيرمانون. كذلك في لاكتيف سيركيلون تتحط ستوك وتتحط لي ستوك اللي عندك. ستوك هو البوست، وهنا ستوك عندنا ديال المارشونديز تحط 45,000 في المونطون. هنا كريونس دو لاكتيف سيركيلون عندنا كليون 37,000. ندير التوتال باسيف كذلك ديت دو باسيف سيركيلون عندنا غير الفورنيسور 47,000. توتال 2 تريزوري لاكتيف بونك كاس المونطون ديالهم توتال 3. وعاد لتحت نجي ندير التوتال جينيرال اللي هو توتال 1 بلس توتال 2 بلس توتال 3، يعني التوتال ديال هاد لي مونطون كاملين. هنا في هاد البيلون هادي شنو تندير؟ تندقق، يعني تنعزل كل حاجه بوحدها وتنحاول ندقق لي بوست بوحدهم ولي كونت بوحدهم، العكس تاع البيلون الاخرى اللي شفنا في الاول انا تنحط كلشي مع بعضياتهم. وهذا تتكون تيوريكمون سهله، ولكن كاين الاساتذه تيفرضوا عليك هاد البيلون هادي. انت طبعا غتمشي على حساب الاستاذ شنو تيقريك، واش هذا اللي تيخدم معاك بهذا البيلون ولا البيلون الاولى. كان تيخدم معاك بهادي غتمشي معاه انت بهاد الميثود هادي، كان تيخدم معاك بالبيلون الاولى تمشي بالميثود الاولى. انا حاولت نديرهم بجوج باش ماشي شي واحد يبان ليه شي اشكال في الشرح ديالنا. تنحاول نجيب جميع ديال لي كالي كاينين ونحطهم لك وانت لك الاختيار كيفاش تخدم. كذلك هنا تنجمعوا
المونطون ديال لي طوطو اللي كاينين عندنا توتال 1 توتال 2 توتال 3 باش يعطونا توتال جينيرال. وكما تشوفوا هنا راه جات البيلون ايكيليبر قد 347,000 درهم في الاكتيف، 347,000 درهم في الباسيف. مزيان. فين فورنيسور كلاس 4، empreinte obligatoire classe 1, capital classe 1. Il faut هنا les immobilisations à fonds commercial أصل تجاري classe 2, construction بناية classe 2, installation technique matériel outillage كنا نشرح لهم classe 2. كنا شرحنا تطرقنا في بلان كونطابل matériel de transport classe 2. au classe 3 كاين لنا الستوك دو مارشانديز و لي كريونس اللي هما لي كليون، كريونسي هما لي كليون، و التريزوري راه فيه لا بانك و لا كاس. مزيان. ندوزو لوبيراسيون المورال. اكزومبل دابليكاسيون. هاد ليكزومبل هذا حاولت نجيب لكم واحد ليكزومبل اللي فيه دو بيلون انيسيال يعني بيلون دو فيرتور اللي غتكون في 1 جونفي 1993 et bilan de clôture اللي غتكون في 31/12/1993 يعني البيلون ديال بداية العام والبيلون ديال الاخر ديال العام باش نحاولوا نشوفوا بيلون انيسيال وبيلون فينال. نبداو على بركة الله. Le 1er janvier 1993, le bilan d'une entreprise comprend les éléments suivants. Matériel, 30 000 dirhams. Mobilier, 4 000 dirhams. Marchandises, 3 000 dirhams. Banque, 2 000 dirhams. Caisse, 5 000 dirhams. Capital, ما عندناش خصنا نقلبوا عليه. Fournisseur, 10 000 dirhams. Travail de monde. Présenter le bilan au 1er janvier 1993. Le 31/12/1993, le bilan de cette même entreprise comprend les éléments suivants. Matériel, 25 000 dirhams. Mobilier, 3 800 dirhams. Marchandises, 5 000 dirhams. Clients, 4 000 dirhams. Banque, 2 000 dirhams. Caisse, 3 000 dirhams. Fournisseur, 9 000 dirhams. Empreinte, 8 000 dirhams. مزيان. هادو هما لي زيليمون باش بدا الاول ديال العام. لونتربريز بدات الاول ديال العام بهاد لي زيليمون هادو. من بعد ضربات عام كامل 12 شهر في الاخر ديال العام 1993 ولاو عندها هاد لي زاليمون. اذا وقع عندها واحد الشونجمون في لي زاليمون، لكن هنا كما تشوفوا ذكروا لنا الكابيتال انه ما كاينش، اذا خصنا نحسبوه. وفي البيلون الثانيه ما قلنا والو على الكابيتال. في هذه الحاله خصنا نعرف ان الكابيتال ديال ميم اونتربريز ما تيتبدلش. الكابيتال اللي لقيت في الاول في 1 جونفي في هذا البيلون الاولانيه اللي غنديرو في 1/1/93 هو الكابيتال اللي غيكون عندي في الاخر ديال العام في 31/12. ميم كابيتال ماشي تكون عندنا سوسيتي وعندها دو كابيتال، بقى كابيتال في الاول ونلقى عاوتاني كابيتال، لا نفس الكابيتال تيبقى معاها. نلقاه في الاول في البيلون الاولانيه ونرابورطيه البيلون الثانيه. في البيلون الثانيه شنو خصني نلقى من بعد عام ديال الخدمه؟ خصني نقلب على الريزولتا. بقاو عاقلين عليها. بيلون انيسيال يعني بيلون اللي تنبدا بها بيلون دو فيرتور او بيان بيلون انيسيال تنقلب على الكابيتال كما قلنا. وبيلون فينال يعني وقت ما تشوف لو 31/12 من بعد يعني تشوف درنا واحد العمليات ديال البيع والشراء، يعني دازو دي زوبيراسيون ديال 3 شهور 4 شهور او عام، اذا غتولي عندنا واحد الريزولتا. مادام بعنا وشرينا غيولي عندنا واحد الريزولتا واش ربحنا ولا خسرنا. لكن في الاول ديال العام تيكون عندنا قلب غير على الكابيتال حيت باقي ما بعنا ما والو. يلا كي بيلون انيسيال وبيان بيلون دو فيرتور، يلا كيف فتحنا الشركه. مزيان. اذا لي زيليمون تيتشونجاو. البيلون الاولى غنعتمد على هاد لي زيليمون اللي كاينين هنا، والبيلون الثاني غنعتمد على هاد لي زيليمون. وفوق تيكون في البيلون الاولى هو الكابيتال والبيلون الثاني هي الريزولتا. البيلون الاولى قالك بريزونطو لو بيلون au 1er janvier 93، بريزونطو لو بيلون دو كلوتور au 31/12/93. مزيان. سوليسيون. البيلون الاولى يعني بيلون دو فيرتور. فوالا اكتيف immobilisé. Matériel mobilier 30 000 dirhams, mobilier 4 000 dirhams. Actif circulant, marchandises 3 000 dirhams. Mais j'ai les montants. Banque ou caisse 2 500 dirhams. Mais j'ai l'opération. Voilà, j'ai les montants. Matériel, mobilier, marchandises. هذا هو المونطون ديال باش درت البيلون الاولى ديالي ديال 1/1/93. جاني المونطون ديال لاكتيف 44,000 درهم. بون كاس حطيت لي زيليمون ديال لاكتيف، جمعت المونطون 44,000 درهم. في الباسيف حطيت الفورنيسور اللي هو 10 000 درهم
غيبقى خاصني الكابيتال. كابيتال ايكال طوطال ديال لاكتيف موان طوطال ديال باسيف. انا متنجمش تنحط الكابيتال، تيبقى خاصني تنحط كونط ديال الكابيتال والمونطون ملي غنجيبو طوطال ديال لاكتيف اللي هو 44000 ناقص طوطال ديال الباسيف اللي هو شحال 10000. مثلا نجي نكتب هنا 10000 تنكتبها في الوسخ. فوالا كابيتال ايكال 44000 درهم. فوالا هي موان 10000 درهم. 10000 درهم ديال الفورنيسور غتعطيني 34000 درهم. 34000 درهم فوالا هي الكابيتال. 34000 درهم هي الكابيتال. هكا باش لقيت الكابيتال. هذا بالنسبه للبيلون الاول. البيلون الثاني كلاسي ماتريال موبيلي 25300 وهاد لي مونطو كاملين مين جبتهم من لي زيليمون ديال لو 31/12 يعني ما حطيتش لي زيليمون ديال 31/1 لي زيليمون ديال 31 حطيتهم في البيلون انيسيال. بيلون فينال بيلون دو كلوتور تنخدم بلي زيليمون ديال لو 31/12. ماتريال ولات 25000 درهم، موبيلي ولات 3800، مارشونديز ولات 5000، كليون 4000، بونك 2000، كيس 3000. شحال ولات عندي 42800. مزيان. كابيتال عندي اللي هو 34000 وزادو اونبرانت اللي هو 8000 وفورنيسور ولا 9000. اذا تنطبق الريزولطا اش تساوي ليا؟ الريزولطا تساوي الاكتيف موان باسيف. ديما الا كان عندك الاخر ديال العام تدير تستف وتخلي الريزولطا شي كيما درت انا بالحمر باش تبان لك راه غير غنضيفها. الريزولطا بحال نفس الكالكول ديال الكابيتال تندير الكالكول ديال الريزولطا. الريزولطا تساوي الاكتيف موان باسيف يعني الطوطال ديال الاكتيف موان الطوطال ديال الباسيف. الطوطال ديال الاكتيف 42800. الطوطال ديال الباسيف هو 34000 ديال الكابيتال زائد اونبرانت 8000 زائد فورنيسور 9000 ايكال ريزولطا 42800 طوطال ديال لي زيليمون د لاكتيف 42800 ناقص 51000. ملي جبت 51000 9000 زائد 8000 زائد الكابيتال 34000 ديال الكابيتال زائد لومبرانت 8000 زائد فورنيسور 9000 عطات 51000. 42800 ناقص 51000 تساوي ناقص 8200. مادام خرجت ناقص اذا هنا ريزولطا بيرت ديفيسيت خسرات هاد الشركه. الا خرجت الريزولطا موجبه يعني كون خرجت غير 82000 غتكون بينيفيس ربح، لكن خرجت بالموان بيرت ديفيسيت. غنجي الريزولطا ديما بلاصه فين تنحطها تحت من الكابيتال ريزولطا ونجي بلاصه المونطون وتندير بين قوسين الموان. الا كانت سالبه غندير بين قوسين موان، كانت موجبه تندير واو تنجي تنحطها. لكن في هذه الحاله خرجت بيرت سالبه غندير بين قوسين موان 8200 باش نعرف ان هذا العدد راه غيتنقص من الطوطال ديال لاكتيف. يعني لاكتيف شنو غيولي يساوي ليا 34000 زائد 8000 زائد 9000 ناقص 8200 باش يعطيني نفس الطوطال ديال لاكتيف اللي هو 42800. تنتبازاو ديما على الطوطال ديال لاكتيف. ديما تنقولوا الباسيف خصو يكون يساوي لاكتيف ماشي لاكتيف تيساوي الباسيف. عقلوا عليها، باسيف خصو يكون يساوي لاكتيف. اذا ديما الطوطال ديال لاكتيف هو تنتبازا عليه. تنحط المونطون ديال لاكتيف الطوطال ديالو بحال مثلا هنا 42800 والباسيف تنحطوش تنقاد الريزولطا. ديما خص الباسيف يكون تيساوي لاكتيف. بحال دابا هنا كون جيت حطيت غنحط هنا خصني نحط 51000 ويولي هادي الديكالاج هنا 42800 وهنا 51000. اذا 51000 فين تنحطها في الوسخ باش في الاخر تلقى ديك 42800 والفرق اما غيتزاد ولا غيتنقص باش نحقق نفس المونطون اللي كاين في الطوطال ديال لاكتيف. كان غير الفرق غيتنقص باش نقاد نفس الريزولطا غندخلو بالموان، كان غيتزاد غنحطو بالبلوس. اذا ديما الريزولطا هي اللي تتقاد ليا البيلون ديالي تتقاد لاكتيف مع الباسيف. كان المونطون خصو يتنقص تندير بالموان الريزولطا، كان المونطون خصو يتزاد تندير الريزولطا بالبلوس باش يولي عندي قلت لاكتيف قلت الباسيف. هذا هو البرانسيپ ديال البيلون. الطوطال ديال لاكتيف هو ايكال طوطال باسيف. مزيان. هنا غنزيدو واحد المعرفه، الا كان لاكتيف سوبيريور ا باسيف طوطال د لاكتيف سوبيريور ا طوطال باسيف هنا بينيفيس ربحنا. الا كان الطوطال ديال لاكتيف كبر من الطوطال ديال الباسيف ربحنا. الا كان بحال هاد القضيه اللي شفنا هنا الطوطال ديال لاكتيف صغر من الطوطال ديال الباسيف اذا خسرنا. ديما عقل عليها لاكتيف سوبيريور ا باسيف ايكال غان. لاكتيف كبر من الباسيف ربحت، لاكتيف صغر من الباسيف خسرت. توتال اكتيف سوبيريور ا توتال باسيف غان، توتال لاكتيف انفيريور ا توتال باسيف بيرت. ديما عاقل عليها. هنا في هذه الحاله شنو كاين؟ التوتال ديال لاكتيف اللي هو 42800 صغر من التوتال ديال الباسيف اللي هو 51000.
خرجت لي بالموا، اذا خسرنا بيرت. شي درنا هنا بالموان. كون كان عندي التوتال ديال لاكتيف كبر من الباسيف غتخرج بالبلوس، وهنا موجب، اذا ربحنا بلوس. اذا الريزولطا ديما تكون تحت من الكابيتال. نتمنى انني نكون وصلت لكم المعلومه بطريقه سهله، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نتمنى انك تكون استفدتي معنا من هذا الفيديو هذا، كما نتمنى انك تبارطاجي الفيديو باش تستافدوا طلبه اخرين هما من هذا الفيديو هذا. كذلك الا بغيتي توصل باخر الفيديوهات فورجيسيون اكاديمي يمكن لك تابونا معنا في لاشين يوتيوب، كما انك يمكن لك تزور الصفحه ديالنا فيسبوك فورجيسيون او لاباج ديالنا فورجيسيون اكاديمي باش تشوف اخر الاعمال ديال فورجيسيون. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.